الخير عليكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم الو دزاير وعلى قناتكم دزاير تيفي. كما راكم تشوفوا اليوم حفرت واحد الحفرة سوبر كبيرة كبيرة على الحفرة تاع بن عكنون الاس هذاك. donc كما راكم تشوفوا انا اليوم راني في التقديم رفقه زميلاتي وزميلات تاعي اللي نحبها ونموت عليها bien sûr فريدة ايت قاسي. اليوم راهي معنا، ما حفرت لهاش ما عندك، راهي غير هنايا، هي خليها تفهم لكم علاش راهي هنايا justement aujourd'hui. مساء الخير شاهيناز، وبسرور لكن باسف شديد اليوم اخر يوم تقديم وتنشيط معنا لشاهيناز، donc خلينا لها مكانة العروسة. ما قلت لكمش اي j'ai gagné mon pari، voilà، elle a même pas commencé، elle a commencé à pleurer، c'est pour ça que عمرت البواطه العجيبة بالمشاور، voilà cadeau. نكمل بتقديم طبعا نسرين، اهلا بك. مساء الخير فريدة، مساء الخير شاهيناز، مساء الخير مريم. وكما كما قلنا ولا كتبنا في صفحة الفيسبوك، اليوم يوم محزن، وان شاء الله شاهيناز كي تروح في قلوبنا وفي عقولنا، ويعطيكم الصحة. مريم، مساء الخير مريم. مساء الخير عليكم البنات، مساء الخير شاهيناز. ان شاء الله نكملوها كما بديناها بالحلاوه معاك du début de l'aventure. مساء الخير مشاهدينا، اليوم راح تشوفونا certainement نبكو، نضحكوا شوية، نبكوا شوية في هذا العدد الخاص بتوديع. ما نحبش نقول هذا الكلام parce que c'est juste voilà un au revoir تاع زميلتنا شاهيناز داودين. يعطيكم الصحة، شكرا لكم. Je reprends tes esprits. نفهموا برك le concept تاعنا تاع اليوم لمدة ساعة ونص، كالعادة رانا على المباشر، ونعاودوا نولوا على مشوار شاهيناز اللي يرجع كيما كاين ما قبل الميلاد، التاريخ كاين ثاني ما قبل ميلاد دزاير تي في، بس كانت قصة دزاير ويب تي في. وباش on rend hommage اليوم لشاهيناز وكل الفريق اللي كان من قبل وكل اللي بنا حجره بحجره حجره مشوار قناة دزاير تي في، دزاير نيوز، كل القنوات اللي رانا فيها ورانا زملاء وكي الخاوه، finalement c'est devenu une vraie famille. donc طوال هذه الحصة on va rendre hommage justement à notre métier en général à travers طبعا à travers toi شاهيناز ب les coups de cœur تاعها musicaux، ومن بعد نضحكوا نبكيو اكيد. بدات انا j'ai fait un pari، je te l'avoue، j'ai fait un pari. c'est vrai، انا عندي je suis très sensible، يعني في العادة je suis très sensible، ولكن حاجة كيما هذه je pense que 5 ans d'expérience، 5 ans de joie، 5 ans de peine، 5 ans de beaucoup de choses يعني. و surtout خاصة شاهيناز le métier تاعنا، بالك مشاهدينا يشوفونا عبر الشاشة هكذا ما على بالهمش باللي نجوزوا وقت كبير مع بعض، ماشي غير هاد الساعة ونص ولا ساعه، ماشي غير ساعة البرنامج. شوقي سمعتي، اسمح لي مريم، شوقي سمعتي قال لي دوكا كي رايحة découvrir à nouveau وليدك، شكون هو وليدك؟ يقول لك oui maman، finalement انت هي الام ديالي. mais bon، على كل حال moi ce n'est que du plaisir، يعني نخدم معاكم نتوما ولا حتى يعني في البدايات ديالي ce n'est que du plaisir. و si aujourd'hui j'ai décidé de partir ماشي parce que عندي مشاكل ولا، c'est loin de là، ولكن c'est pour peut-être حاجة واحدة اخرى، une nouvelle expérience، et puis voilà. en tout cas تفضلي فريدة ولا plutôt عندي. Non non، je vais juste dire كي elle a annoncé Facebook elle démissionnait، je voulais préciser PS، c'est pas à cause non, de moi. Pas du tout. Au contraire, moi, au contraire, ça fait vraiment plaisir de travailler avec toi. J'ai passé, c'est ma deuxième saison, j'aurais bien aimé la finir معاكم en beauté. وانت يا فريدة عطيتيني الفرصة باش نخدم معاك en même temps باش يعني voilà، يعني découvrit فيك فريدة الانسانة وفريدة bien sûr المقدمة والصحفيه. ce n'est que du plaisir de travailler معاكم انتوما. خدمت مع عبد الله بن عدوده، خدمت مع شوقي سماتي، donc j'ai travaillé quand même avec des personnes اللي عندهم une expérience في l'audiovisuel. و je pense que حنايا même حنا اللي يعني اللي بدينا، voilà، les chroniqueurs اللي جينا من بعدهم، je pense que بكم انتم تعلمنا والناس ثاني يحبونا بالحلو ديالنا. كل نهار حنا ثاني كنا نتعلموا اشياء، نتعلموا من بيناتنا. donc نخليك مع ton premier coup de cœur musical. Effectivement، donc mon premier coup de cœur musical هي للفنانه انغام، عمري معاك. c'est une chanson que j'adore beaucoup، يعني نموت عليها هذا la chanson على خاطر الام ديالي الله يرحمها كانت بزاف تحبها وتغنيها، ونهديها bien sûr mon petit bout de chou، نقولوا انت هو العمر ديالي. نشوفوا tout de suite عمري معاك، انغام. عودة من جديد في حصتكم الو الجزائر. اليوم الحصة مخصصة لشاهيناز، زميلتنا شاهيناز، نبقيوها على خير، ce n'est qu'un au revoir كما يقولوا. Effectivement، عندي سؤال لك فريدة، وشنو هو احساسك كنتي chroniqueuse؟ Bah, je l'ai été, hein, رجوع الى الاصل فضيلة. donc تفكر ليها. Justement. Exactement. عندنا مكالمة أولى لحصتنا، بلال من باب الواد. مساء النور بلال. مساء الخير. أهلا بك، أهلا بك الأخ، وش راك؟ والله الحمد لله. الحمد لله، مرحبا بك في حصتنا. الله يسلمك، راكم عندك رسالة؟ مشرفينا بالبزاف. الله ينورك، ربما حبيت تتكلم مع شاهيناز ربما. معكم قايتك اذا ما كاش مشكل. مرحبا بك، تفضل. الله يسلمك. شكرا، شنو الحلقة تاع اليوم؟ اليوم فينا الموضوع تاعنا تاع اليوم هو parce que شاهيناز زميلتنا هو اخر يوم لها في حصتنا وفي القناة بعد 5 سنين من الوفاء العطاء لقناتنا، donc c'est une émission spéciale شاهيناز برك، هذا ما كان. والله يعني نقول لك بطريقة اكثر علينا. انت على واش حبيت، الى اي شيء حبيت تتطرق اليه بلال؟ تفضل. انت للاسف قدنا المكالمه، معليش. كما كنت نقول لكم في بداية الحصه، دزاير تي في a une histoire، il y a eu un avant، un pendant، un après، من قبل ما حتى نوصلوا الى مجمع الله يبارك وجات notre petite sœur اللي هي دزاير نيوز. كان من قبل des journaux، كان وقت الجزائر، Le Temps d'Algérie، ثم il y avait une toute petite chaîne qui montait، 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 اللي هي دزاير ويب تي في. Justement، on va remonter à ça et les هايلاندرات تاع هاد هي bien شاهيناز ومريم. Donc juste نلتقط، قبل ما نلتقط انت ton expérience، نشوف مع مريم ونطلب من نزيه موسيقى من فضلك. C'était ما كناش مأمنين بلي on faisait de l'audiovisuel déjà، parce que كان ما كانوش déjà les chaînes privées، كانوا مازال ما فتحوش وحنايا privé. كانت. Oui، voilà نسرين. Donc كنا، c'était تجربه جديدة بالنسبة لينا، يعني هادشي ماشي كيما الاذاعة وماشي كيما الصحف المكتوبه، كيما قلتي c'est تجربه جديده، mais tout كنا une équipe de jeunes déjà، وكان عندنا مجال مفتوح اذا حبيتي فريده، وين مارسنا الشيء اللي كنا نحبوه، le métier تاعنا، un vrai laboratoire exactement. كان وين تعلمنا كيفاش نخدموا هذا le métier، تعلمنا l'esprit d'équipe، parce que المهنة تاعنا avant tout c'est un travail collectif. هذا الشيء ما لازمش نساوه، ماشي غير اللي نشوفوه ولا صحفي هو اللي يقوم بهذاك العمل، كاين toute une équipe technique derrière، وين تعلمنا حب المهنة هذه وباش لحقنا وجوزنا ايامات وين كنا نكملوا خدمة على 2، 3 تاع الصباح وين Et encore، l'équipe كانت صغيرة، donc il n'y avait pas beaucoup d'expérience، mais il y avait beaucoup beaucoup d'amour، de volonté. de volonté، يعني الحب لهذه المهنة. أنا bien sûr كي بديت البدايات تاعي، on va dire je remercie monsieur رياض بالخديم، هو اللي يعني استقبلني، هو اللي عطاني هذه الفرصة يعني باش يعني دخلت الجزائر ويب تي في. حنا en fait كي الواحد كي يكمل قرايته، il se dit: ah، maintenant j'ai eu mon diplôme، qu'est-ce que je vais faire؟ Surtout في ال domaine ديالنا حنايا، on avait que القناة الوطنية الارضيه، on se disait بلي غير هذيك اللي نقدروا نخدموا فيها، et peu de journalistes justement اللي يقدروا يخدموا فيها. Mais هاد القنوات الخاصة ولا الجزائر ويب تي في à l'époque nous a vraiment ouvert يعني des portes باش يعني نمارسوا هاد المهنة. Quel est le meilleur souvenir ولا le souvenir marquant تاع الجزائر ويب تي في ليك؟ Les meilleurs souvenirs، c'est qu'il y avait beaucoup de souvenirs. Par contre، كاين des reportages اللي كنت درتهم اللي مشاو بالبزاف. Il y avait la Saint-Valentin اللي كنت اللي خلصت عليك في ال commissariat. خلصت عليا في ال commissariat justement. Justement، هذا هو اللي خيرنا. انا شخصيا خيرت هذا الروبورتاج اللي درتيه مع محبو نغاز، لكن دوك نعاودوا نقولوا justement بالتفاصيل d'autres souvenirs ربما. La Saint-Valentin، il y avait la drague à l'algérienne qui était un sujet tabou، وين كنا نشوفوه غير في الجرانن، في les radios يهضروا عليه، ولكن justement peu de chaînes هكذايا de télévision كانوا يعني يتكلموا على هاد الظاهرة هذه اللي كانت تقلق بزاف justement les femmes. Donc j'ai quand même مازالها تقلق les femmes. على هذيك اللي قلت on avait carte blanche. كان مازال بالك ما بداش. Il n'y avait pas vraiment de barrière, ça c'est vrai. بدينا نكسروا تابوهات في la petite chaîne هذيك اللي كانت. Justement, le réseau, justement le fait que ça soit une web TV وكانت غير على الانترنت كانت تعطي المجال لمواضيع شتى. Et le buzz كان يبدا في هذاك الوقت, donc ça remonte à plus de 5 ans. Le buzz صرا مور هاد la vidéo وهاد le reportage. On a bipé et flouté le nom de la personne اللي فاتت. C'est pour ça que, chers collègues, jeunes collègues في ال journalisme, غير خذوا les autorisations قبل ما تجوزوا les reportages, parce que من بعد تحكي لنا شاهيناز خلصت عليها هي ومحمود بونغاز و commissariat. نشوفوا روبورتاج مع بعضنا ونعاودوا نرجعوا لكم. Saint-Valentin الحب، على بالي بلي انت الشابه كاع صح نموت عليك. اليوم الورد هذا اللي تشوفي انت ديري تحبي je paye عمرك. الورد راك متربي عمر. الناس الله الله ils offrent une belle bague en or, en diamant, une belle voiture. ماشي الورد هذا اللي قاعد نهار ويموت يا اخي. Voiture. قولي est-ce que تعرف واش معناتها la Saint-Valentin؟ عيد الحب juste كي يكون بالطفله تولي تحبك وتحبها وتبني حياتك انت وياها. اعطوا قيمه لروحكم وما تطيحوش ال niveau تاعكم, parce que vraiment انا داير لكم قيمه و ni قيمه ni حساب. Saint-Valentin مع من تجوزها؟ نجوزها انا في الدار مع ولادي، ما عندي وين نروح. La Saint-Valentin مع من تجوزيها؟ Avec mes deux amis. Parce qu'en fait, on ne donne pas trop d'importance à ce genre d'occasion. Vous ne donnez pas d'importance aux hommes? Pas trop d'importance, pas aux hommes. Parce que si on aime bien les hommes et le chocolat avec. Sauf que on aime les hommes et le chocolat. Sauf que on aime le chocolat, okay. Pas un homme au chocolat. Les hommes et le chocolat. Le mélange, non. Si si, si si. مع المدامات يا وين؟ كل نهار وين؟ Exemple هكذا. في الدار، برا، في الجنينه، parc de Gano، كل نهار وين يا. كنت انا وصاحبي هنا. دوزو bien. Fort. Est-ce que تعرف المقوله تاع حبيت حتى وين ناض للحب؟ لا لا، هذاك حب شباب واعر. في Saint-Valentin واش طيبوا؟ والله ça dépend، من داك رشته، من داك طعام، sinon نجيبوها طاجين زيتون نديرو طعام. بركوكس البرد. En général رشته، طعام، شخشوخه، كراته، نديرو كراته. بوزلو بالراهب يا اخو، واش راح نطيبو؟ ما نطيبو والو. نطيبو مقارون كاش واسمو دجاجه هكذا كيما نقولها محمره. رشته. حبك خشين، حبك حنين، حبك sophistiqué. حب خويا انت كاع ما حبيتش. Romeo and Juliet love in Algeria. انا يا روميو وانا يا جولييت، تعلمنا I love you وتحبينا وزعجات. انا يا روميو. خويا واش رايك في الحلابين؟ حلابين بزاف يا خويا، عبالك لولي ça fait longtemps longtemps لا بزاف. حلب طفله. حلابين؟ ظاهرة في الجزائر، هذه ظاهرة كبيرة في الجزائر، y en a beaucoup et d'ailleurs يجوا من برا et tout ça, et حنا on est contre ça. فكاين بنات اللي sont pour, mais bon, elles sont pour, mais يحب روحو. ولاد les riches هما لم يحلبوا يا الزوالي، impossible يحلب. اخو في بلادنا كثروا الحلابين يا اخو، يضلوا غير يرفدوا فيهم في الكرارس المضامات منا l'ANSEJ، صحاب l'ANSEJ داروا صحاب l'ANSEJ غلاو علينا الشربه وهادو قايتك يا اخو كيما يقول لك ما على باليش بانت لهم الدنيا، شراو كرارس منا ولا يرفدوا البنات في كرارس. انا حلاب بالهضره يا اخو، كذب عليك يا اخو، انا حلاب بالهضره، بالهضره نحلب normal، انت تكون كهاني. بصح بالدراهم ما عنديش، نكذب عليك. بصح كان يكونوا دراهم يا خويا نحلب فيها. نحلبهم يا خو، surtout المدامات يا انا نحلبهم fourni. انا نحلب numéro 1 انت deux. لا لحاس هذا لحاس انا لحاس deux. انت كي تزوجت مرتك حبيتها؟ Pour moi, l'amour n'existe pas. شحال من خطره حبيت في حياتك؟ شحال؟ 3. Est-ce que تصوم ليلة Saint-Valentin؟ لا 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 لا. كاين يصوموا. Ça dépend، mais كاين يصوموا في الليل en général قبل ما يرقدوا. Oui، نصوم ليلة Saint-Valentin. اليوم صمتي؟ صمت بصح نص النهار parce que فطرت على واحد الحلاب. Au contraire, on fait le contraire du carême. Rien à voir avec carême. Pourquoi؟ انا في رمضان ما صمتش، صح ما صمتش رمضان، رمضان ما صمت. واش تقول لهم كامل الناس لما يشوفوا فينا في المناسبات عيد الحب؟ نقول لهم واش نقول لهم، ان شاء الله يقعدوا يحبوا بعضهم الناس وربي يجيب الخير. امينه، ça fait longtemps début tu m'as manqué، توحشتك بزاف. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup، non ما نقدرش نقولها je t'aime beaucoup ولا زعما كيجاوبني باباها كيفاش ومن بعد يباصيني ومن بعد يجي لعندي للدار الحومه اللي فارجي وهي تسكن قدامي، كيفاش نديرو معاه؟ Non معليش نقول نسكن في اسبانيا خير، برشلونة pas مايوركا. انا ضبيت حضره حضره حضره، نسكن في حضره دوك باش ما يشوفونيش كاع ما يتحلبوليش كاع بلي كنت انا نهضر. C'est bon خلاص، ايا bon courage. هذه كانت donc le reportage على la Saint-Valentin en parlant d'amour, justement grâce à Dzair TV ou Dzair News, Chahinez a trouvé l'amour. Ah oui. نحييو. Grâce à Dzair Web TV. Oui, grâce à Dzair Web TV, oui, bien sûr, لقيت l'amour, bien sûr. Bon, c'était pas calculé, جات هكذاك spontanément, bien sûr. واللي هو الزميل ديالي donc محمد محي الدين مدبر que je salue, qui est en train de nous regarder parce que tu m'as surprise de la question, ما كنتش نستنى فيها. Bah oui, c'est pas prévu, sinon moi on m'a pas fourni l'amour avec mon contrat. Je demande remboursement, l'indemnisation. Et ça sera يعني la meilleure chose اللي peut-être ديتها من قناة ديالو، c'est la meilleure rencontre. Et le petit bien sûr مع les rencontres كامل اللي كانوا في القناة، ولكن on va dire c'est la meilleure rencontre. انا شوية والحب شاهينة، الحب الكبير جاب حب اكبر منه اللي هو ايلان. عندنا مكالمة من عين طايا، هشام راهو معنا. مساء الخير هشام. الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم الاخت؟ لاباس فريدة؟ لاباس وانتوما؟ والله الحمد لله لاباس. Ça va très bien, très bien. الحمد لله. هذه عين. نعم. نورتنا البلاطو. الله يعيشك خويا، الله يعيشك. للاسف وحده من الورود تاعنا اللي حتفارقنا اليوم. هشام من عين طايا. هشام من عين طايا، نعم مرحبا بك الاخ، تفضل. واش الاخت تبانت الاخت مسكينه وين راهي رايحة؟ وين راكي رايحة؟ وين راكي رايحة؟ عاودي ولي. Non, en fait باش نقول وين انا رايحة actuellement je peux pas le dire là tout de suite، ولكن ان شاء الله كاين d'autres projets. كيما قلت لكم انا مانيش رايحة نروح يعني parce que حبيت نروح، ولكن لازم عليا نروح. هذه de une et de deux ما عندي اي مشكل، au contraire انا ce n'est qu'un plaisir de travailler مع des gens كيما فريدة، كيما نسرين، كيما مريم، مع كاع les techniciens، مع كل يعني كاع الصحفيين وكل يعني كاع اللي يخدموا في قناة دزاير تي في sans exception، ولكن لازم نروح. Voilà donc peut-être تكون عندكم voilà obligation. ظروف. هشام انت كيفاش راهو الحال؟ راهو شباب حنا رانا غالق علينا هنايا، كيفاش راهو الحال في عين طايا؟ والله الحمد لله راه الجو ربيعي. Oui magnifique, bah il faut en profiter هشام. ما شاء الله. Profitez. الو. نعم. Alors دوك اسمها راح تخلينا فرح كبير اخت شاهيناز. Oui، شكرا هشام. معليش، donc كاين مريم، كاين نسرين، كاين فريده، راهم رايحين يكملوا. معليش، c'est vrai يشدوا المشعل، oui، c'est pas facile. même انا رايحين بزاف عباك، même انا رايحين بزاف يتوحشوني، بلاصتي راهي رايحة توحشني، توحشها plutôt، نتوما راكم رايحين توحشوني، donc c'est très très difficile même pour moi. Oui هشام، تفضل. Oui هشام. فريدة قولها ما تروحش علينا ولا ان شاء الله. ان شاء الله تجي تزورنا avec grand plaisir. لازم ما كان تجي خطره في الشهر هكذا ولا تجي. ان شاء الله، شغل دواء عند الطبيب، d'accord، y a pas de problème. Merci beaucoup هشام. شكرا، شكرا لوفائكم. مع السلامة هشام، شكرا. نواصل باختياراتك الموسيقية لو سمحتي شاهين. Oui، واحدة justement، puisque هضرتي لي على حبيب القلب، حبيب القلب، كاينة une chanson اللي نحبها بالبزاف que je dédie bien sûr à mon mari محي الدين، تاع سعاد مسي الراوي، tout de suite. معكم على المباشر كالعادة في حصتكم ألو الجزائر، أنا معكم لمدة ساعة مع حصة خاصة بزميلتنا شاهيناس، وعندنا مكالمة من تيزي وزو، فوزية راهي معنا. مساء الخير. مساء النور. أهلا بك فوزية. بك وهلا. واش راكي؟ لاباس، ça va؟ الحمد لله. راني شفت ال titre تاع اليوم تاع الموضوع ديالكم شاهيناز زي خاطر. Ça fait plaisir اللي شفتها راح نهضر معاها avant ما تخرج. Bah, tout le plaisir. Tout le plaisir est pour moi، يعطيك الصحة. الله يبارك، c'est un groupe magnifique. الله ينورك. Et surtout انت يا فريدة qui est top. الله ينورك، ميرسي فوزية. اكيد هي ال symbole تاع زد تي في. C'est un peu exagéré لكن merci beaucoup، شكرا لك. والله ماشي راني نزوق ولا، c'est la vérité. Merci beaucoup Fouzia. En tout cas, اليوم on consacre Voilà، انا باهي كنت اسمها الشاهيناز. Ça fait vraiment plaisir. كانت مزايا تي في. Ouais. فهمتيني؟ و j'aimerais bien كيما قال تقعدي هكذا، راكي تسمعي؟ انا نسمع فيك. شكرا. قعدي هكذا في ال niveau ديالك، راكي ما شاء الله. ونزيدو نطوروا شوية القدرات تاعنا، pourquoi pas. ان شاء الله، ان شاء الله. Ça fait plaisir، ça fait plaisir اللي هضرت معاك. الله يسلمك، merci beaucoup، يعطيك الصحة فنان. وربي يوفقك وين راكي رايحه. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يوفقك انت يا زاده فوزيه، شكرا لوفائك. Ça fait plaisir، كيما راكم منورين في الشاشة. الله ينورك فوزيه، شكرا لك. اه ميرسي. مع السلامه. On vous embrasse et شكرا لوفائكم، شكرا لتشجيعاتكم. Ça fait exactement une année quand même qu'on a lancé l'émission. نحب نشكرك شاهيناز لانك قبلتي تجي في المغامرة بلا ما تعرفي exactement le concept. Finalement c'est une aventure. اكتشفناه نظن مع بعضنا. Parce que l'idée première n'était pas هذه، لكن la complicité مع les téléspectateurs a fait que تطورت الحصة ولات النتيجة اللي راهي. Même بيناتنا حنايا يعني كفريق، حتى المخرج ديالنا ولا l'ingé son ديالنا، donc يعني كامل الفريق يعني اللي خدم في هذه. هي اللي كان حط بصمة واحدة برك في l'émission تاعنا، الحمد لله. الحمد لله. وبصمه دزاير تي في، je pense elle remonte à quelques années finalement. كما قلنا، بعد دزاير ويب تي في انا التحقت بكم ايضا et c'était un grand plaisir pour moi، ونشكر بدوري رياض بالخديم qui est aussi derrière mon recrutement. Donc voilà، بعد عرفت الفريق باجمع و تأقلمتي facilement فريدة. Très facilement grâce à vous. كما قال اللي اتصل بنا في اليوم الخامس، je me rappelle pas son prénom، مهبوله فريده، بشوشه، donc facilement. النمر المقنع، انا النمر المقنع. Effectivement, dès le premier, je pense le premier jour, j'avais l'impression de faire partie des meubles. De la famille. C'est vrai que quand l'équipe كانت صغيرة، donc c'était facile un peu de s'intégrer. كنا une trentaine de personnes هكذاك à peu près، ومن بعد كبرت العائلة ولحقنا ورانا. Exactement. En tout cas, la plupart, bon, il y a certains autres anciens justement de la web اللي راهم في d'autres départements، لكن فاروق، اسيا، وانت يا مريم، وانت يا شاهيناز، وثم انا، donc voilà. Voilà, vous êtes les anciens justement, تسلسل. Bien sûr, tout le monde après. كبرت العائلة و encore des buzz, toujours des buzz. Une émission qui a fait son petit bonhomme de chemin grâce à son charmant animateur, mon ami de toujours, d'un jour et pour toujours, اللي هو عبد الله بن عدودة، اللي نحييه بزاف بزاف، ونظن اللي انه خدم بزاف ثاني من اجل قناتنا. Beaucoup. Abdullah Ben Addouda, moi je pense que c'était la personne, يعني on va dire parmi les personnes qui nous ont vraiment encouragés, boostés. آمنا ب un projet en fait qui est né tout petit comme ça, il était super petit. وين peut-être à un moment donné حنايا comme كنا جدد في ال domaine, on se disait ah la chaîne الناس رايحين يشوفوها donc عبر ال satellite. كنا متخوفين. Justement باش mais ils nous ont pas raté صح, ils nous ont pas raté. وهنا اللي شفنا l'intelligence والخبره تاع عبد الله اللي justement باش exactement ضافت لنا، و l'intelligence تاعو بانت, c'est que il a voulu garder l'esprit d'équipe اللي كان في الجزائر ويب تي في، رجعوه في une émission télé، و je pense كان هذا هو سر النجاح تاع الحصه. مريم, puisque tu t'es chargée de cette partie du best-of تاع Système DZ et Douga Douga, puisque après on va parler de Douga Douga. Système DZ, Douga Douga. Moi j'ai fusionné شويه بعض اللقطات ولا لحظات, des instants volés من هاد. Malheureusement j'ai pas retrouvé كامل la matière، نقولها لك شاهيناز، mais في le peu اللي لقيتو كامل الحصص اللي جمعتني بك وجمعت كامل الفريق تاعنا في Système DZ، في دوغا دوغا، انا خيرت لكم بعض المقاطع، انتم مشاهدينا باش تقاسموها معنا، وليك bien sûr شاهيناز، نكتشفوا le premier medley تاع الحصص اللي كانت فيهم شاهيناز داودين. أزول فلاون ومرحبا بكم انتم كاع يا les DZ. اولا وقبل كل شيء لازم تعرفوا باللي كاين 50,000 عامل أجنبي في الجزائر، وخاصة في السنوات الأخيرة. وفي شهر رمضان العامل الأجنبي الغير المسلم يلقى صعوبات بزاف وكثيرة باش يتأقلم مع هذا الشهر الفاضل. وعلاش؟ على خاطر مختلف المطاعم تكون مغلوقة، وحتى بعض الفنادق تكون en mode non mode jeûne, donc je reprends, قلت en mode jeûne obligatoire. Silencieux. Exactement. Silencieux. Hors chambre. Alors الفضول و la curiosité تاعنا خلتنا bien sûr نطرحوا السؤال، bien sûr العامل الاجنبي كيفاش يجوز شهر رمضان في الجزائر؟ ولهدايا احنا تقربنا bien sûr من خافير الاسبانيولي. Olé voilà, donc خافير الاسبانيولي اللي جوزنا معاه une journée, donc la première journée تاع شهر رمضان. Et à ma grande surprise, enfin ما نقولكمش، نخليكم تشوفوا وتكتشفوا خافير كيفاش جوز le premier jour تاعو تاع رمضان في الجزائر. تبعوا. وين خافير؟ السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. سلام سلام. Donc c'était هذه القرايه تاع juste. Magnifique Shahina, شاطرة يا شاطرة. الله يسلمك. Ça se voit que tu as cavalé, hein? Oui. خدمة شاهيناز داير. تستاهلي. برافو عليك حبيبتي، برافو. اسنا هادي faut que je la refasse، زعما شغل la version question. اسنا كنت تخاف من بولولو كي كنت صغير؟ التحقوا بينا les deux chroniqueurs تاعنا محي الدين مدبر وشاهيناز زوج الزين، التحقوا بينا. انا راني رايح نعود. هذا يدخل ضمن ال bêtisier تاع 2015 يعني. ان شاء الله بيحيينا بركة ما كانوا يلحقوا. دوزتوا معاه العام كاع، جا النهار شوفي ما تسمحوا له. كي لحقنا راس العام je suis vraiment désolé، معليش bon حرقوا بنوات، حرقوا بنوات الى حبيتوا. لا لا، خاطينا العنف، لا لا العنف، نحبوا la paix. لا لا، لهنا بيناتنا. مرحبا بكم. Donc vous aujourd'hui la spécialité تاعكم c'est on a gardé le meilleur pour la fin, c'est Alors voilà, قبل برك ما نروحو ندوزو ال bêtisier، انا حابه نشكر bien sûr الضيوف الكرام، خاوتنا المغاربه والتوانسه اللي جاونا. حبيت نقول لك كوثر راكي زوينه بهاد الغليله والتكشيطه. التكشيطه. تعرف يا هذا كان الجزء الاول من le medley flashback. نعاودوا نشوفوا un autre extrait tout à l'heure. عندنا مكالمه من العاصمه، محمد راهو معنا. مساء النور محمد. مساء. السلام عليكم اختي مريم، واش راكي؟ Ça va؟ سلام، وش راك؟ Ça va bien، لاباس الحمد لله. الحمد لله، تفضل الاخ. حبيت برك، الله يفضلك، حبيت برك نحيي بزاف بزاف الطاقم الفني لقناه دزاير نيوز et aussi الجزائر. شكرا لك. ونشكرك انت جزيل الشكر بزاف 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 وكاع البنات معاك. ربي يخليك. شكرا. و donc حبيت نقدم برك شوية كلام للاخت شاهيناز، حبيت نقول لها بلي voilà انت اختنا من بكري وراح صح نفتقدك بزاف بزاف. الله يسلمك، يعيشك، شكرا. انا رايحة نفتقد لكم بالبزاف. يعطيك الخير، راح vraiment راح تخلي بلاصتك. الحمد لله. Voilà. كاين كما قلت كاين نسرين، مريم وفريده، فريدة برك وحدها راهي تجمعكم كاع. النمرة النمرة. النمرة المقنعه. قعدوا برك اوفياء bien sûr الالو دزاير، ça me fera vraiment plaisir لو كان تكملوا تشجعوهم وتتابعوهم. والله العظيم ان شاء الله ان شاء الله بربي نتبعوهم ونفرحوا من واش نقدموا ان شاء الله بربي انت spécialement. شكرا. ليك، ربي يحفظك. شكرا، يعيشك، انت تاني. شكرا. ان شاء الله يا ربي لا عندي تفضل عند ربي يحفظك كما يحفظ الانسان ديال الاسلام. امين اجمعين ان شاء الله، شكرا. ان شاء الله يا ربي، merci beaucoup بزاف بزاف، والله يعطيكم الخير وطريق النجاح ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله اجمعين، لكم تاني وشكرا لوفائكم. Alors, ça te fait quoi que tous les messages, d'ailleurs, il y a beaucoup de messages sur la page Facebook. Effectivement, beaucoup, beaucoup de personnes يعني qui m'ont soutenu. Les حساب. حنا نهضروا معنا في privé، شاهيناز، قولي لها تعيشي ما تروحش. Non، حبيت برك يعني نتكلم على واحد النقطة، يعني y a pas eu de problème يعني avant، même دوكا y a pas de problème، c'est juste que j'ai envie de passer à autre chose، ويعني خممت لها parce que الناس حسبت لهم باللي كاين مشاكل ولا، alors qu'y a pas de مشاكل، y a pas de problème، c'est juste que voilà، كيما قلت لكم. C'est une suite logique. C'est une suite logique. Et il faut savoir que les 5 ans, c'est une femme très fidèle, Shahinez, puisque c'est sa première expérience professionnelle qui a duré 5 ans. Donc à un moment, il faut qu'elle s'envole de ses propres ailes. الله يبارك. Donc il faut que tu passes à autre chose. On passe à une autre sélection musicale. Chanson. Voilà, نسمعوا دوكا une chanson تاع كريمة أيما، نهديها bien sûr لكل الأمهات الجزائريات. تهلاو في يماكم، إذا راحت لكم يماكم vous allez beaucoup beaucoup regretter لو كان ما ديروش الواجب ديالكم bien sûr معاهم، donc تهلاو في يماكم، كريمة أيما. معليش، on va juste tempérer un petit peu le temps qu'on la trouve en régie. Donc encore une fois، قعدوا معنا حتى 4:30 بالبرنامج الموسيقي اللي خيراته شاهيناز. دوك نشوفوا un petit flashback ثاني بالنسبة للجزء الثاني تاع Système DZ دوغا دوغا، mais aussi الو دزاير طبعا، puisque c'est là rien n'existait avant. Écoute، rien n'existait avant، c'était juste une répétition générale. هو الصح. على مكالمة من باب الواد، اسمحي لي منى، مساء الخير. مساء الخير. اهلا بك. الله يسلمك يسديك. اهلا بك، تفضلي يا شاهينه، زاهي معك. شاهينه، باش راكي دايرة فينا؟ ولا غير لا. واش درتينا؟ واش درتينا؟ والله ما حق عليك. Non معليش، تعرفي يقول لك عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. C'est très difficile pour moi encore une fois. والله لا بالي، صح، حنا ثاني ما يسهل علينا تروحي لينا هكذاك. اللي يمكن دزاير TV في les émissions اللي درتيهم كنتي روعه. شكرا. الله يبارك فيك، تروح تدخلي في القلب. شكرا. والله غير فشلت نكذب عليك. Oh oui، c'est mignon، c'est très gentil، يعطيك الصحة. Vraiment، justement ces messages يعني d'encouragement وهذا الكلام الحلو من عندكم يعني يخليني يعني نقول باللي tout ce que j'ai fait يعني par rapport à mon parcours بالحلو والمر ديالو، يعني الحمد لله يا ربي ما خيبش الامل ديالكم. حتى يعني بعض الاحيان y a des hauts et des bas، parfois on n'est pas parfait، parfois on est fatigué، des fois ماناش ملاح. ان شاء الله، voilà. Donc non، il faut pas، au contraire، انا ça me fait vraiment plaisir كي نسمع هذا الكلام من عندك. يعطيك الصحة منى، c'est gentil. الله يسلمك، الله يسلمك يسجيك، والكلام هذا راه من القلب. شكرا شكرا. وان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله تكون شغل تزيدي اكثر واكثر وخير وخير، وان شاء الله ان شاء الله هكا وتولي زيتي. امين امين، يعطيك الصحه. Moi j'ai envie juste حبيت بك نقول لفريده ايت قاسي يعطيها الصحه، parce que c'est grâce à elle اليوم يعني دارت هذه الحصة الخاصه، je m'y attendais pas. والله غير يعطيها الصحة، والله يعطيها الصحة. Mais avec grand plaisir, ça me fait super plaisir, c'est comme une petite sœur. أنا, en tout cas, je tiens à te féliciter, كيما كنت نقول لك tout à l'heure, et c'est sincère, je pense que tout le monde est d'accord. Elle a laissé sa place. Propre. J'ai jamais vu une personne aussi intègre et honnête, aussi caractérielle. Donc, mais tout ça, c'est que du bonheur, إن شاء الله. نتمنى لك العلالي، إن شاء الله. Je te souhaite de. كي شاهينة ما تزيديش تمرضينا. Allez. Merci beaucoup en tout cas, Mouna. Merci. On va laisser Shahinez pleurer un petit peu. Elle va encore plus pleurer parce que هاد الغنية تفكرها يماها. Donc نسمعوا الأغنية. شكرا لك منى. شكرا لوفائك. الله يسلمك يسجيك ما تقلقي ما والو ان شاء الله تعاودي لنا برك وان شاء الله من خير للخير. Ce sont des larmes de joie يعني ماشي وحاجه كي تولي فيها 5 سنين راهي صعيبه، يعني كما يقول لك c'est comme si كي ترعرعي مع عائلة وتولفي العادات ديالهم، تولفي les habitudes تاعهم، du jour au lendemain تروحي، فراق صعيب و c'est très très difficile, donc voilà. للاسف قلنا المكالمه. En tout cas, les mouchoirs ont bien servi. نديروا la pause musicale مع donc ايمن. كريمة ايمن. كريمة ايمن، à tout de suite. Très jolie chanson, très émouvante. مكالمة، oui, sans transition, allez, pam pam direct. نستقبلوا مكالمة من طرف حنان راهي معنا. الو، مساء الخير. مساء الانوار. واش الحوال؟ Ça va, ça va, on est un peu triste mais ça va. صعيب، صح، صعيب الفراق. نخليك مع شاهيناز، تفضلي حنان. مساء الخير. مساء الانوار حنان، مرحبا بك. الله بك يعيشك. شكرا. والله لا، اليوم بالذات على الموضوع نتاع اليوم فكرت واحد الحكايه، ما عرفتش فيها ولا تشفي عليها ولا لا لا. تفضلي تفضلي. في ولاية باتنا بالضبط، في je crois في 2014 تلاقينا في واحد المحل صغير يبيع في les robes. Non، في الحوايج تاع العروسه. تاع الحوايج التقليديه. ايه، وشريت une robe تقليديه. هاي تلاقينا تما، والاخر انت كنتي السبب في باه نعرفوا قناة الجزائر. اه d'accord, oui, parce que حنايا en fait comme كنا جدد تاع رمضان. انا شفناهم. C'était le reportage ماشي تاع رمضان، لا لا، c'était pas تاع رمضان، c'était un reportage اللي كنت نتنقل يعني من ولاية لولاية باش ندير voilà تقاليد، شغل une carte postale على هذيك الولايه، ورحت ولاية باتنا، c'est vrai, و j'ai passé de très très bons moments، وكاين حتى يعني une femme qui m'avait justement, une famille, une femme qui m'avait contactée وذوقتني justement من الشخشوخه ديالكم، je pense ضفر، شخشوخه الضفر. Non، احنا يعني احنا مشهورين بالشخشوخه نتاع التريد. التريد، voilà، التريد، voilà، ماشي ضفر، mais y avait plusieurs, en fait plusieurs يعني sortes de شخشوخه. كنت خدمت مع واحد تما في ولاية باتنا يدير justement les plats traditionnels. صح، c'est vrai، صح، كنا نسيربيو حنا وين نروحو نسيربيو في قناة دزاير تيفي وين نروحو. ما كانتش معروفة bien sûr. C'était les premières années ديالها، يعني بعد ما تنقلت من دزاير ويب تي في، صح. ايوا، كي تلاقينا تما في المحل الاخر قاعدة اختي تسقسي فيه، كي قالت لك وين تقدمي، حنا ما كناش اصلا نعرفوا la chaîne، ما نكذبش عليك. قلتي لها الاخر في الجزائر، قالت لك كيفاه الجزائر؟ انت تقولي لها الجزائر تي في، تقولي لها هي تقول لك هكا الجزائر برك. اه c'est vrai، صح، c'est vrai، صح، vous étiez deux, c'est vrai، صح. ايه، وشكرتي الاخر باتنا، عجبك الحال تما. باتنا c'était واحد من الولايات يعني اللي قضيت فيها مده اسبوع، و j'ai rencontré des gens vraiment magnifiques، ناس طيبين، ناس هايلين ما شاء الله. الحق يعني جوزت يعني فيني كاع في ال parcours تاعي فريدة و bien sûr انت حنان، voilà، يعني رحت تنقلت يعني عبر الولايات الجزائر و j'ai rencontré des gens magnifiques ما شاء الله. C'est la meilleure chose اللي خديتها يعني من التجربة تاعي في الصحافه. ها المكتوب لمنا حل تما في هذاك المحل، سبحان الله. سلمي على اختك. يسال عليك الخير ان شاء الله. شوفي عندي قداه وانا نحاول نتصل بكم باه نشارك، mais هاكي تشوفي المكتوب باه نعيط اليوم ونبقيوك ان شاء الله على خير. الله يسلمك، شكرا، يعطيك الصحه، merci beaucoup. ان شاء الله نتمنى لك كل التوفيق ولكل الزميلات نتاعك باذن الله. امين امين، اجمعين ان شاء الله. شكرا شكرا حنان. يعيشك، نخليكم على خير. مع السلامه، شكرا حنان. في بعض اللحظات عندنا une toute petite pause pub, donc واش نقدروا نسرين انت on t'a pas beaucoup écouté, qu'est-ce que si tu devais retenir un souvenir من شاهيناز واش يقدر يكون؟ وليدها ايلان. نهضر بزاف على وليدي. والحب تاعها ثاني والعاطفة تاعها اللي عشناها في هاد العامين، enfin العام deuxième اللي داخلين فيه، هذه هي الحاجة اللي شدتني فيها بزاف. والمكياج تاعها اللي ما تحبش توشي لها، à part اللي تعرف تماكيي، هذا ما كان. حركتيني مع les maquillages. كي رايحة شاهيناز. مريم، ça maintenant c'est une amitié، c'est limite fraternelle. نخمم في la fin d'année، انا le souvenir que j'ai مع شاهيناز c'est que كي تلاقينا déjà la première fois في دزاير ويب تي في وبدينا نخدموا مع بعض. et bien sûr انا نقول بلي صح le départ تاعك m'attriste beaucoup، mais au fond راني فرحانة parce que كسبت صديقه وكسبت اخت، ماشي غير une collègue، voilà c'est ça. Justement، فكرت كي قلتي le premier contact، c'était كنا نضربوا على فاروق كاريش justement. شكون اللي تبدا المونتاج مع فاروق؟ شكون اللي تبدا المونتاج مع فاروق؟ كنا نضربوا على ال monteur parce que هي بدات الخدمة معاه et moi je savais pas، donc قبل ما تجي هي رحت نخدم معاه. Très bonne mémoire. Oui طير. Oui طير، خشي فاروق. C'était نحبوا نخدموا فريدة ضربنا على. Non، il faut signaler un truc، حتى فاروق كاريش يعني il a commencé في قناة دزاير ويب تي في وخدمنا معاه، on a fait pas mal de reportages avec lui، voilà. La pub sans transition و spécial dédicace المخرج الواعي. واش savais pas بلي بدات تخدم معاه هي، ماشي ضاربنا mais non. قتني هاد الميشه شوية. 20 secondes. عبد الله يسلمك، عبد الله. 10 secondes. نديرو pub وحده je pense. 4، 3، 2، 1. عودة من جديد، راكم في حصة ألو دزاير، مازلنا مع بعضنا لنص ساعة مع بعضنا كامل، لكن شاهيناز حتفارقنا لي dans une demi-heure. هذه هي نص ساعة الأخيرة معكم. Ouais, on va la prolonger. Ça va trop vite. En tout cas, oui, ça s'est super vite passé en fait. Même une année جازت بالخف. Effectivement, ouais. العمر راهو يجوز بالخف. Exactement. Alors, on fait une autre, on s'arrête sur une autre chanson. Une autre chanson. باش نقولوا بلي كل أغنية تمثل حاجة ليك. تمثل حاجة ليا bien sûr. نحن دوكا نسمعوا شارل ازنافور emmenez-moi، on sait jamais وين راني رايحة نروح justement هاد الخطرة هادية. Oui. Avant de t'emmener، انا نقول لك مقولة واحدة اخرى تاع شارل ازنافور وبالك تكون الجواب، si tu permets bien sûr، je vais pas répondre à ta place. Il faut savoir quitter la table. Effectivement. صح، c'est vrai. Toute chose a une fin. على هادي نروحو نسمعوا bien sûr donc la chanson تاع شارل ازنافور tout de suite. كما كان يقول شارل ازنافور، la misère est toujours moins pénible au soleil. حنا نتمناو en tout cas نخرجوا من la misère، كل واحد فينا، كل واحد اللي يسمع، ان شاء الله نلقاو ما خير وبيبان 2017 ان شاء الله يفتحوا لنا بيبان الهنا والتفاؤل. ان شاء الله وين نروحوا نلقاو الشمس. ان شاء الله، ان شاء الله. عندنا مكالمة من قسنطينه، ليلى راهي معنا. مساء الخير ليلى. مساء النور، واش راكم لاباس؟ الله يهنيك ليلى. واش راكي شاهيناز؟ ولا ça va ليلى، وانت واش راكي؟ واش هاد l'émission كيفاش حتى هكا soudainement نسمعوك كي رايحة؟ ولا غير تعرف مكتوب، هذه هي. صح، هي كلشي بالمكتوب، ان شاء الله ربي كيما نقولوا يدير لك لطكع ورد وزهر ان شاء الله. ان شاء الله، امين، اجمعين اجمعين كامل. انا دوك اليوم comme par hasard ما شفتش الحصة كي بدات، غير درت شعلت la télé لقيت بلي شاهيناز او كيفاه normal كانت في الحصة، normal كانت تهدر bien وبدينا. صح. المهم هذه هي الدنيا، على بالك دايما كما نقولوا الانسان l'essentiel وين يروح يخلي مكانه طيب. نقي، c'est le plus important. Et justement انا علاش ما حبيتش نقول مع الاول، c'est pour ne pas justement déstabiliser. Même انا يعني نفسيا كنت ماذا بيا نقعد هكذا حتى الاخر، parce que لو كان je l'aurais avoué dès le départ ما نكونش مليحة، donc حبيت نخلي حتى يعني اخر on va dire لقاء يعني في الحصة معكم. و je remercie encore Farida اللي يعني دارت لي هاد la surprise، je m'y attendais pas. Moi je pensais que c'était une émission كيما موالف يعني. C'est normal، c'est normal. فريدة، شاهيناز. ايه c'est tout à fait normal نكون كيما نقولوا ماشي avec le temps les collègues يولوا كثر الخواتات. صح. ولاو كثر les sœurs parce qu'on passe du temps plus au travail يعني كثر من الدار. يعطيك الصحة. Le lien هذاك le lien يعني تاع ماشي غير collègue ولا يعني يزيد يكبر يولي comme une voilà comme une famille يعني pas mal. هذا واش قلت كما قلت من قبل. فريدة اليوم واش دارت لك شغل كرماتك indirectement. الصحة vraiment شغل c'est pour ça اللي اليوم قتلتني. لا لا c'est normal c'est normal parce que هذه الدنيا اليوم واحد جا واحد راح، واش حنا واش نتمناو اللي يروح يلقى ما خير. اكيد ان شاء الله. تعرفي حنايا tellement في هذا ال domaine ديالنا صعيب بالبزاف، حتى في لقاءاتنا اليومية يعني نتلاقاو بناس يعني on va dire c'est pas facile surtout le domaine ديالنا، donc حاجة كيما اللي دارتها هي يعني حاجة كبيرة pour moi. الحاجة اللي تعجبني فيكم انتم le groupe انتم تبانوا متفاهمين. الحمد لله يا ربي الحمد لله. هذه حاجة تهضروا كيما نقولوا الناس بكل تفهمكم، هذه كانت خاصة التلفزة الجزائرية. c'est la clé du succès en fait. تهضروا spontanément، اللغة كيفهموها الناس. انت بعدا كي تولي تحكي خصوصا الله يرحمها يماك دوك كي داروا اغنية تاع كريمة شحال نحبها نموت عليها. بنهديها لكم كامل. والله صافي عباك كريمة عندي ça fait longtemps ما شفتلهاش، كون ما ندخلش الانترنت ولا في la télé ما نشوفهاش. واليوم comme par hasard داروا la chanson تاعها هذه تهبل. Ouais c'est vrai. واش نقول لك ان شاء الله ربي يراسلك في هاد الطريق الجديدة، عباد ملاح ان شاء الله كيما انت كيما الوجه الصابوح هذا اللي نشوف فيه. يعيشك شكرا ليلى. الله يسلمك. واش نقول لك ربي يوفقك في حياتك العائلية والعملية. امين. وان شاء الله دزاير تي في ماشي خسراتك contraire ربحاتك. Bien sûr وانايا الكل الفضل يرجع ليها على خاطر عطاتني فرصة، وحتى وين كاين نقائص هذه ما كاش واحد مكمول في الدنيا، ولكن انا كنقول حاجة خرجت demi-retraite وكيما نقولوا des fois نعاود نروبوبيني هكا la mémoire تاعي واش خدمت واش درت، نقول كون درت هكا كون درت هكا. صح c'est vrai. هذا هو الانسان، على بالك الانسان في الدقيقة الاخرى يقول يتمنى. و des fois الناس يعني اللي تخدمي معاهم يوقفوا معاك ويواسيوك بزاف صوالح، ولا الناس اللي بزاف الحوايج صدقيني. شوفي ما تعطينيش cadeau، ما تعطينيش الذهب، عطيني كلمة حلوة. C'est le plus important، c'est le plus important. Voilà نحس بلي قلبك صافي معايا، c'est ça l'essentiel. وهذه هي الحصة تاعكم انتم déjà دخلونا نهضروا كي à l'aise، ما تقاطعوناش. انت بعدا كي تولي نهار هضرتي على يماك حسيتك انا عندي بابا الله يرحمه، بصح كي توليتي تهضري على يماك شغل حسيت اني شغل عشت معاك هذيك الفترة هذيك. صح parce que تهضروا من قلبكم. يعطيك الصحة. وتعرفي ليلى أنا راني جد مسرورة على خاطر خدمت في حصتين يعني Système DZ وين كان justement la complicité ما بيناتنا مع عبد الله donc محمد بونوغاز وكامل اللي خدموا معايا في Système DZ، دوغا ثاني parce qu'on gardait la même équipe avec l'animateur donc شوقي سماتي، et le même esprit لقيته مع فريدة ايت قاسي. يعني je trouve que je suis très très chanceuse يعني اللي خدمت مع ناس كيما هادوما اللي عطاوني بزاف اضافوا لي. Et l'esprit d'équipe, moi je tiens vraiment, c'est l'esprit d'équipe parce que je pense que واحد كي يجي لهنايا باش يخدم يخمم غير على جال دراهم ولا parce que حب يبان يدير la télé. واسمها تاع الحصة تاعكم تاع الريان. Ouais. كنت نتبعها في رمضان، كانت تقدمها الزميلة اللي معك راح لي اسمها اسمح لي منال غدار. Oui. هاد الريان كانت حصة ناجحة. وكنت نتبعها بصح soudainement ما عادش نشوفها. معليش البرنامج تاع 2017 ان شاء الله راهو يطيب كما قال لك، رانا في التحضير. شوفي فريدة 2017 ما تبدلناش توقيت الحصة، قلنا bonne année مليحة. Bonne année مليحة. معليش ان شاء الله الاخت ليلى en tout cas حنا نكونوا في روحكم ان شاء الله ربي يعيشك على شاهيناز وحين نفقدوها، mais بصح كل واحد هذه عنده son chemin لازم يكملو ان شاء الله. وقعدي وفيه للبرنامج ان شاء الله، انت وفيه للبرنامج تاع الجزائر. شكرا لك ليلى. وبدون اطاله لو سمحتوا نشوفوا la deuxième partie تاع le medley parce que finalement ça passe très vite. نشوفوا le deuxième medley اللي عداتو مريم ونعاودوا نرجع لكم، قعدوا معنا. قروابي. قروابي. اصبري اصبروا اصبروا نهضر نتقشر. مساء الخير عليكم وصحة فطوركم من قسنطينة سيدي بالعباس. ختام الجولة الرمضانية تاعنا راهي رايحة تكون مسك. علاش؟ على خاطر انا في الجنوب الجزائري وفي ولاية الأغواط وبالتحديد في فرع من بلدية تاجموت واللي يسموها الحاجب. جينا لهنايا الأغواط باش نتلاقاو مع العائلة الأغواطية، نشوفوا كيفاش يجوزوا اليوميات تاعهم الرمضانية، وشنو هما العادات والتقاليد، وشنو هما الصعوبات اللي يواجهوها في ظل هذا الشهر الفاضل. مساء الخير الحاجة، ونشكرك بزاف كي استضفتونا هنايا عندكم في الأغواط يا الحاجة. الخير. حاجة مغنية، حبيت نعرف كيفاش يعني نتوما في الإفطار العادات تاعكم والتقاليد تاعكم في منطقة الأغواط. واش راكي ديري؟ نديرو التمر والدهان والورق. هذا في رمضان. هذا وشنو هذا؟ هذه قرطوفة. ويا ليلة جمع عنقر كبوسة مولا الشاشة مصاب لحاها في برنوسة مولا الشاشة وين أحب أنا أحبه مولا الشاشة وقلبي تعبى مولا الشاشة وبمحبته قوية مولا الشاشة مصابها عليا مولا الشاشة ويا ليلة شراها لي مشمومة. وينكم؟ لا كورال ما عادش تخدم معنا. حددنا سينا الله يرحمه سعد. Voilà la classe parmi la classe. سروال لوبيا ديالي انايا ماشي انت شريتولي سروال لالا كان داير حالة روح سقسي ناس بكري. Bravo bravo يعطيكم الصحة. Voilà الجزء الثاني هذا تاع المقاطع تاع الحصص خصصتو الموهبة تاع شاهيناز اللي راكو اكتشفتوها، موهبة الغناء. C'est vrai شاهيناز شكون قال ممكن حني رايحة نولي قنايه. Bah oui, pourquoi. Justement, alors بهاد avant que نشوفوا le best of تاع الو دزاير لمدة سنة، نحب نقدم لك وهذا باسم كل الفريق اللي خدم، كل الناس اللي خدمتي معاهم في كل الحصص من la Web TV اللي راهي هنا، Système DZ دوغا دوغا حتى voilà je la mets là et كاين كل. Donc on l'a mis en pailleté doré parce que Ntia t'es une star avec plein d'étoiles. T'es une star brillante, Inch'Allah. نتمناو لك انك voilà. Les bisous, les bisous, les bisous, les bisous. Donc هاي لك ان شاء الله. Comme ça tu l'accroches directement, c'est un tableau. C'est un très très joli souvenir. Voilà, donc tous tes collègues تاع كل هاد الحصص اللي شفناهم مع بعضنا. Une petite chansonnette من عندك. انا؟ Oui سمعينا حاجة. Allez سمعينا. والله هكا tout de suite. معليش. Et là tu sais ce qu'on va faire. On va regarder le best of تاع الو دزاير et tu prépares une petite chanson. الاناشيد. نشوفوا مع بعضنا un petit medley, un petit best of من تحضير زميلنا فاروق كاريش اللي شاهيناز في الو دزاير. À tout de suite. قبل ما نروحوش في الموضوع تاعنا نقول لكم مساء الخير عليك نسرين. عمالي نسيتيش. لا لا ما نسيتكش، هاوشوني بالموسيقى. مساء الخير شاهيناز. مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم الو دزاير بموضوع مهم جدا تاع اليوم. Soit انت لا كي تهضري بالعقل soit un problème de retour. انت لا كي تهضري بالعقل je pense راكي عيانه كاع، رانا عيانين. انا عيانين اليوم وكما قلتي قبل الاخر. قبل الاخر بدينا نحسبوا كما قالت. Alors نبدا لكم ب la première question. يقول لك مريم يتفهم في même nos chers téléspectateurs يقدروا يشاركونا. شكرا لكم انتم على التتبع ديالكم. ان شاء الله كل النساء الجزائريات ما يصير لهم والو حتى مرض ما يقيسكم. خذوا بك الحضر. تاعكم، وكما قالت فريدة لازم ديروا اللي لازم عليكم ديروه، لازم ديروه pour éviter و voilà. J'ai envie de me dire que je pense que chaque jour انا نحكوا شوية من حياتنا، شوية شوية تجمعيهم تعرفي très très bien le quotidien ديالنا. Alors شكون قال باللي زعماء العالم اللي هما خوفوا بزاف ناس هما ما يخافوش من اغرب واتفه يعني les phobies؟ خمسة راهي محاضرة et puis les couleurs dans même le tissu finalement. خمسة عليكم انتم وعلى المشاهدين الكرام، فالمشاهدين الكرام نسيت المشاهدين الكرام، درتي لي واقيلا غري. Donc moi j'ai choisi aujourd'hui Assala Msri. Pourquoi Assala Msri؟ Parce que هي واحدة من المغنيات اللي نحبهم بالبزاف، وكانت تسمعهم ma sœur الكبيرة ليني زينا اللي في l'Espagne، donc je salue. و donc كانت تغني بزاف الاغاني تاع أصالة، وانا كنت نسمعهم بتخبيه. Et du coup j'apprenais les chansons de Assala، وليت تاني une fan de cette chanteuse. نقولوا عمر نحبك بزاف. Voilà. هنا ستي نحملك طاس عمر. ايوه العمري. انا عمري ما تنساو. كي كانت كي لعبت JSK en 3 consécutifs، je veux dire دات la coupe تاع الكاف. Spécialiste. Non, je suivais vraiment بكل قلب يعني فريق شبيبة القبائل quand j'étais petite avec mon père، je suivais même شوف les classements et tout. Et ben كي لعبوا les 3 coupes هذوك اللي داوهم كاس الكاف، نبكي tellement j'étais très très émue. اول مرة في تاريخي الشخصي جبت 19 ونص على 20 في ال maths. الله يبارك. Mais attendez، mais كون كنت طويشيه aussi كان ينقص لي دائما بالنقطة، ناقص واحد ناقص واحد، mais je pensais pas qu'il était sérieux، mais au final عاود هبط حتى لتحت 10 مطوايش. Je voulais abandonner les études et grâce à madame Nouni que je remercie، je salue، الله يعطيك الصحة، c'est grâce à elle اللي عاودت وليت وجبت الباك. الموضوع تاع اليوم هو موضوع مهم ويهمنا جميعا، كما يقولوا دير الخير ونساه ودير الشر وتفكروا. اكيد انه donc ما كانش واحد اللي ما تعرضش الى خيبة امل في حياته. فسمحي لي نسيت، parfois quand on perd par exemple الواحد الركيزة تاع العائلة، ماذا بينا que يعني الافراد يكونوا متلاحمين، يقعدوا شغل كيما يقول لك voilà يد وحده. ممكن نتكلموا على الاسماء اللي قلت لكم غريبة ومخيفه في بعض الاحيان، on se croit dans une guerre malheureusement، كيما par exemple داعش، double bombe، الشيطانه، لوانا. Ça va، لوانا c'est ça va. Ça va حنينه شوية، مرقازه، واسماء يعني واحدة اخرى، يعني مين يجيبوا هاد الاسماء انا ما فهمت. نقول لكم bonne année d'avance، كل عام وانتم بخير وربي يفرحكم ان شاء الله، وعرفتنا مع السكريه لاخاطرش انا من معسكر ومتزوجه في سكيكدا. من معسكر يتهضر معاك. الله يسلمك، الله يسلمك، يعيشك، شكرا. ربي يخلي لك وليدك انت ومريم، وربي يفرح فريدة ونسرين. ان شاء الله، امين ان شاء الله، شكرا لك. ويرفع عليك الضر. وان شاء الله يدير باش ما تخفاش وجوهكم خلاص. ان شاء الله، ان شاء الله يا رب. عجبتني هذه هي، نحضروا ونغيبوا، هذه هي. عندنا مكالمة من عند أم رميسة. مساء الخير. مساء النور. أهلا بك. واش راكي؟ لاباس؟ لاباس، تفضلي شاهيناز، معاك شاهيناز. الو الو شاهيناز. مساء الأنوار أم رميسة، واش راكي؟ لاباس والله غير الحمد لله. الحمد لله يا ربي. تما كي بديت نوالفك انا الحصة دوكا راه عندي واحد 4 خطرات 5 نهضر معاكم. الله يبارك، oui راكي مشاهده وفيه وتتصلي بينا بالبزاف، c'est vrai. نعم. مرحبا بك. تما هي رايحة شاهيناز. شاهيناز والله غير بلاصتك يعني يبقى ال vide تاعك بزاف، والفتك انايا. شكرا. كاع ولفناها. وان شاء الله المروح تاعك يكون احسن. ان شاء الله يكون مساء الخير على البرنامج وعلى القناة، pourquoi pas bien sûr. الخير عليك انت. صافي المروح تاعك كما يقولوا يخلي بلاصتو، وان شاء الله تروحي لبلاصه خير من هكذا. ان شاء الله. même انا ولا غير والفتكم. صعيب الفراق بزاف صعيب. صح ولا غير صح. ماما ما تلبسيناش اليوم الاسود. هاكي لابسه الاسود. Oui non ولا غير جات هكذا comme par hasard، même خالد donc ال caméraman ديالنا قال لي علاش كي علاش لبستي الاسود اليوم؟ قلت له ولا غير جات هكذاك برك، يعني بلا ما خممت لها، la première chose لفتها voilà. صافي remarque درتها انايا ودارها اخ واحد اخر. صح exactement. يعطيك الصحة ام رميسه، شكرا. يعيشك، وان شاء الله تروحي للاحسن من هكذا، ومن ذاك راح يزورني باش نشوفوك. ان شاء الله، bien sûr، نجي ندير لكم طله. يعيشك، والبركة في الاخرين اللي بقاو ان شاء الله. هكذا فريدة، راني نسال عليك، ما ننساكش. يعيشك ام رميسه، نسلموا عليك احنا زاده. راني كل يوم نستنى في الحصة تاعكم، تعرفينا مع التليفون. احنا رانا في الموعد en tout cas. شكرا لك ام رميسه. على خير وطريق العافية ان شاء الله. ان شاء الله، شكرا لكم. ما بقاش بزاف الوقت، donc ما نحبسوا المكالمات ونخلوا المجال لشاهيناز باش تعبر عن شعورها، وحنا تاني راهي reste à peu près 10 minutes، donc on fait tu passes tes remerciements certainement، عندك تشكرات. تشكرات افندم. والغنية فريدة ما نساوهاش. donc bien sûr، التشكرات ديالي اولها تكون لكم انتم مشاهدينا الكرام اللي ثقتوا فيا، حتى الناس اللي يعني on va dire ما عجبتهمش، ولا الناس اللي شافوا بلي فيا نقائص. هذه ممكن يكون فيها نقائص، اكيد يكون فيها نقائص، هذه ما كانش واحد كامل ومكمول، ولكن يعني الثقة اللي وضعوها في الناس اللي يحبوني وتشجيعات ديالهم، يعني هذا الشيء يخليني دائما نمد الاكثر اللي عليا. Voilà، bien sûr، التشكر ديالي ثاني يكون الرياض بالخدام، كما قلت لكم هو اللي الى شجعني باش دخلت لهذه القناه، قناة دزاير ويب تي في وقناة دزاير تي في. ما نساش عبد الله بن عدوده اللي كما هضرنا عليه من قبيله، donc معاكم مريم ومعاكم انتم donc فريدة ونسرين، عبد الله بن عدوده اللي عطانا، فتح لنا المجال باش يعني درنا حققنا الحلم ديالنا à travers une émission qui a vraiment vraiment marché. حتى يعني كنا صغار ما نعرفوش جدد et tout، mais يعني ثاق فينا كيما ثاقت فينا bien sûr القناه. ليك انت bien sûr مريم عجل على le parcours، le joli parcours. عمرت boîte à bouche à ouvrir, donc allez-y. Vous gênez pas. Ouais. Donc pour le joli Allez, courage. اللي جوزت معاك، donc C'est moi qui te remercie. Ce n'est pas juste une collègue, c'est aussi donc une sœur. هاجر تيتام، محمد بن اللي ضحكت بزاف معاه، بكينا تاني، شفيتي بلي كنا نبكو بزاف mais كنا نضحكوا تاني بزاف. امين يخلف اللي كان يهبلني، امين يخلف تاني. مشوش. Bien sûr، je remercie aussi mon mari محي الدين مدبر على le joli parcours ديالو، parce que même هو يعني استقال من القناه، نتمنى له ان شاء الله ثاني un joli parcours. امين ايجار اللي كان معنا donc في دوغا دوغا رفقة شوقي سماتين، نقول يعطيك الصحة. صلاح الدين طوكيا، حسن بريوة، donc أمين تيغمان، أمين دروال، انت يا نسرين pour la deuxième saison، ça m'a fait vraiment plaisir. ايوه، انا بديت نبكي ما نسكتش. شاهيناز، ان شاء الله كل حياة شاهيناز وقعدوا كيف كيف. مريومه بنت الحومه كما كنت نعيط لها في ريال. شكون تاني؟ شوكا، شوكا محمد شوكا اللي جوزت معاه. حمد ملياني. Oui. Tous les techniciens. Tous les techniciens اللي خدمت معاهم، les maquilleuses، coiffeuses، tout le monde، tout le monde. عائلتي اللي شجعتني aussi، j'oublie pas ma famille اللي وقفت معايا، الاب ديالي، mes sœurs اللي راهم في l'étranger، mon frère، ma sœur نسرين اللي راهي هنا، وكل العائلة تاعي، bien sûr la famille مدبر و la famille عزوك داود الدين اللي تاني كانوا يشجعوني، وصحابي، mes amis، اصدقائي اللي نحبهم، ma copine امل، لويزا، tout le monde كامل، je peux pas يعني les citer un par un. Et bien sûr انتم مشاهدينا الكرام اللي ثقتوا فيا، وانت فريدة bien sûr، j'oublierai pas le fait que tu m'as donné هاد la chance. الفراق صعيب، c'est vrai. مشاهدينا راهم يتقاسموا معنا هذا le moment، صح حزين لكن رانا فرحانين ليك شاهيناز. ان شاء الله on te souhaite un bel avenir ليك والمحي الدين مدبر، زميلي ورفيقي من وقت الجامعة اللي نحييه حتى هو، نقول لكم في زوج مع وليدكم ان شاء الله ايلان، ربي يفتح لكم كامل بيبان الخير. Je vous souhaite vraiment un bel avenir، وان شاء الله تعيشوا ما خير، وذكريات هادو اللي جوزناهم في ال5 سنين هادو ان شاء الله ما يتمحاوش، يقعدوا راسخين في ذهننا، يقعدوا في الذاكره. Et je pense que je suis très chanceuse aujourd'hui parce que je pense pas que كاين ناس qui justement يروحوا aventure ل aventure وتعطي لهم الفرصة يعني قناتهم انهم يعبروا. Grâce à toi فريدة، je te remercierai jamais يعني assez، je peux pas يعني كل التشكرات تاعي ما نقدرش نشكرك يعني على هذه الفرصه. C'est vraiment، je suis très très chanceuse ويعطيكم الصحه. اذا غلطت معكم سمحوا لي et نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، voilà. On va se quitter en musique لو سمحتوا avec un dernier choix musical ربما. برك تعيشي فريده، برك تجوز dédicace la maman كهينه اللي تقدم تحياتها واهداءاتها لوليدها ريان بعزوزه اللي قفل 4 سنين راهو يستنى فينا، c'est pour ça حبيت نقول joyeux anniversaire. Il va se dire pourquoi on pleure. Non, c'est la fête, t'inquiète pas, on pleure pas pour ton anniversaire. Donc un choix musical. Un choix musical, là, on finit par أسالة أكثر أكثر، beaucoup de bonheur، أكثر de beaucoup de choses، أكثر de réussite إن شاء الله. تستاهلوا كل خير. Voilà، وإن شاء الله قعدوا أوفياء أوفياء لهذا، يعني ده vraiment صح، الناس اللي يحبوني ويحبوا هذه الحصة قعدوا أوفياء لهذه الحصة parce que faut voir l'équipe، يعني l'esprit اللي كاين وحتى يعني même les conditions اللي رانا نخدموا فيهم بزاف صعب. حنا le journaliste en fait ولا surtout l'animateur اللي يمد وجهه للكاميرا، ما كومش على بالكم واش كاين derrière. مسؤولية كبيره. مسؤولية راهي بزاف كبيره. C'est pas facile انه حنا اليوم يعني نجو نقعدوا بالهموم تاعنا تاع حياتنا باشياء كثيرة bien sûr اللي كاين. و je remercie bien sûr كامل الحياه، نريمان، خالد، بلال، فاروق له في الاخراج، اسيا وكامل كامل اللي خدموا، حمزة le régisseur، كامل نازير l'ingé son bien sûr، وكامل الناس اللي خدمت في هاد الحصة هذه. نشوفوا اساله نصري اكثر، نهديها لك ma sœur زينه، نحبك. مع السلامه.